السلام عليكم. عليكم السلام. لالا اميرتي ولا لا مراد داري. اش باغي من الاخر؟ اسمعي، عارفه الحظ ديالك تبارك الله العظيم راه كيجيب الذهب ديال الفلوس. شوفي، من 15 30 اللي جا. بغيت تقمرت انا كاع يا المصنقع. الا شاء الارقام عاوتاني نلعبوا. ما عندي ما نعطيك، ما باغيش نشارك معاك في هذا الحرام. الا عطيتك راه بحال انا معاك. لا، ما معيش، انت ما غتمشيش تلعبي تمايا. انا هاشا ارقام نلعب بهم صافي ديال العودان، عارف العودان كيجيبوا الرباح. ما غنعطيك والو وما غنقول لك حتى شي رقم، غنسير بلا ما تعذب راسك. خليني بغا نقي البطاطا هادي كنت بحال وما عندي ما نعطيك. واسمعي، شي يعني غنجيب لك gourmette ديال الذهب. عارفه ديك الوعود. ويلي الحرام، اجي لهنا، اجي لهنا. ويلي هربوت الحرام، ويلي ويلي ويلي. غنخلص غير الماء والضو. سير الله لقالك، الله يتبعك البلا يا المصيبه. ان شاء الله ابو قليب، ان شاء الله نبيل. فين اخويا؟ هاني. مزيان. اسمح لي تعطلت بزز بالطير لك خايتي 200 درهم يلا نلعب بها. وانت كتطلع 20 عام ما كتهبط بزز صاحبي، تعمر 200 درهم شي فلوس. وراك عارف اخويا راه كنلعبها بشوية وكنخسر بزاف انايا. كاين ماتشات ملاح اليوم صاحبي على حسابي، الناس كيدخلوا ب 1000 درهم، ب 2000 درهم، شي تجيب 200 درهم. المهم غنلعب بهذه، مرة اخرى راني نلعب بكثر. ماشي مشكل هذاك 200 درهم، يلاه نمشي راه كاينين شي فريقات مزيانين. عرفت غدير اخويا؟ لعبت فريقاتك في راسك وانا نلعب فريقاتي راسي، باش تتحمل مسؤوليتك وانا نتحمل مسؤوليتي. ما تقول لي حكرت عليك ونقول لك حكرت عليا. صافي يلا نمشيو من هنا ولا من هنا؟ شو عاد هشام؟ غنمشي عند هشام، شي عند عبد الغني. نوايدي كتكشف المهمات على خاطرك، ما كيبقاش جاري معاك بنادم هذاك عنده الحظيه وكيبقى جاري معنا حتى هو. الريال اللي ربحنا يبقى حاضيين عليه. هادشي اللي كان، يلا اخويا يلا. اليوم شي اهلا. كثيرة خير. لا لاباس، غنكون لك درت على جلسي جلسي انا راه ماليه مع داك الجحموره، ما عرفتش اش وقع لي المصايب، هذاك العقوبة اللي عطاني سيدي ربي. اختي باز والله حتى باز داكشي اللي واقع لك اختي، وصابره عليه، حسن عوانك باش نصبرك عليه. واش غندير؟ رضينا بالهم والهم رضى بينا. ما كاينش شنو دارك ثاني؟ جالسة في الكوزينة. جاي عندي برك عليا، اختار لي رقم، قلت لي ما غنختارش لك. شوية تجبد لي 200 درهم من هنا، بغا نخلص باغي الموضوع. عارف. وهرب. شايفك خزنتي راه ما خليتش فين خزنت، في الكوكوط، في البراد، في الطاجين، ما فهمتش انا، راه خزنت تحت الارض وجبدهم. راجل بحال عفريت. هذاك الماركة راه كتشم الفلوس فين ما كانوا على بعد 190 كيلومتر، صعب راسك. سلوقي. شابو. ها ودي اش غندير؟ صافي انا راه بقيت عارفه فين نعطي راسي. راجلك حبيبتي، شي راجلك وكان بحالك واخا خو، والله يا اختي نتفرق معاه شحال هادي من عام. اسكتي اسكتي انت بعدا، الصهيب راه درويش ولد الناس، ما هذا اللي انا ما فهمتش. هذاك لما كيشبه. هذاك شو ولد الناس بجوج مربين تربيه وحده، هذاك خرج عليه القمر وهذاك واخا داخل خوت، سمحي لي ما كيتشابهوش نهائيا. العظيم. هذاك ولد الناس وهذاك انا عندي واحد ولد الحرام مفطر. ضحكتيني. المهم شوفي، راه غنهضر مع صهيب، يهضر معاه الا بغيتي الله مع عمرها شي شاي دايرة شي مريقه دايرة شي. صراحة يلا لقيتيني دابا طفيت على الغدا. نتغدى انا وياك. مرحبا لاله. oui، فراسك تحرت في يدي داكشي علاش عندك نتغدى. كيفاش؟ بقيت على الحقوق ولا صاحبتي تشري شوية السفخه، درت لها الميكا، جيت نهز الميكا وغيت تحرقني. صاحبتي كاع ما كنتش غدي البال، كترفعي معززه عليك السفه، صافي كتجاوز كتلسعي. شفت غير فيديو كنت كنديرها قلت لها نضحك. صبري علينا نوض نحط الغدا. سير شي حط سير معايا ربي الله على خويتي مسكينه وحش مع هاد الكنس، تقولي ماشي لوسي هذا راه سوسة كحلة هادي. 200 درهم هادشي ليا صاحبي، 200 درهم. والله تضحكتيني والله. دابا انت حنا ربحتي حتى فلوس صحاح حتى. حتى كندخل عليها قاصحة وكنقول لك الهضرة اللي كنقول لك ما كتصنتش ليا، كنقول لك توتنهام ما تلعبش عليها، لا توتنهام ديزه، توتنهام رابحه. واخويا دبر راسك شي لاعب 200 درهم. واش انا كندخل غير الكواطي ديال الفراقي وكنلعب 2000 درهم، ملي كندخل العود كندخل ب 10000 درهم، مليون ونص، جوج، انت جاي داخل 200 درهم فلوس. وراه هي اللي عندي راه مطيره مرتي انا، راك عارف خوك ما خدام ما ردام. صاحبي. يا دخل غامر او غادر، رقم رواده. بغيت نغامر دابا ولا خاصني فلوس صحاح، تسلفني نتايا. واش من ضمانه غطيني؟ راك صاحبي. ضماناش عندي. ولا صاحبي ضروري عطيني ضمان. شحال بغيتي ديال الفلوس؟ بشحال بغيت نربح فلوس بزاف انايا. نعطيك 4 المليون. 4 المليون؟ يوم راس. حداك ليا. وتطلق مني اش من الله يحفظك لي، غنجي ونعطيك 4 المليون. اصلا شي ضمانه، شي ارض، شي دار، شي بلاد، شي حاجة عندك. ما بغيتش نغامر بداري، صافي داري جاتك انا غنجيبهم لك. غتغامر بدارك وغتاخذ 4 المليون وغتدخل على شي جوج طروحه مسوقرين، غتجيب قيمة 4 ديور. ياك مزيانه. غتطلع للدار تجيب الوريقات ديال الدار، ولكن ماشي دابا، دابا راك باقا مبلبله مع المدام على ديك 200 درهم ما تبقى جارية معاه، تا تنسيها. وغتطلع للدار وتجيب الوريقات وتجيب التيتر ديال الدار، كلشي داكشي. انا نكون انا عندي هذاك الشيء. غنمشيو انا وياك غنتكاتبوا على اساس انك راه ليا، وانا غنخليك ساكن بالدار. الله يحفظك صاحبي وجدي. الله يحفظك خويا نبيل. الله يحفظك. غنخليك ساكن، انا 4 مليون غتكتب معايا على 6 مليون، 2 مليون ديالي. لا مرحبا انا خويا، تنربح انا والله يمنسك، والله اذا نتهلا فيك وصافي وانا معاك. دابا واخا ما عنديش دابا ايوا على حسابي، وغادي نطير عليك الكارسون ديال القهوة. راج قالك اخويا كتشرب في الدكة الصحة والراحة. انا ما نشربش الدكة، كنضرب الجوانات انا ولا الشقوقه. ما الدكة بالجوانات؟ الدكة بلا جوانات. الدكة بالجوانات والشقوقه هما اللي كنعرفهم كيديروا. صافي صافي تشاركينا كديروا. بلا صحاب كازا، كازا ملي كيدير كنريح واحد عمي الله يذكرو بخير، كان يضرب كازا ولا كيدفن ديك الزبل ديال الفم. المهم علينا. المفيد البارح جيت لقيتك ناعس. قلت ما بغيتش نفيقك، ما عرفتش اش واقع اخي. اش واقع؟ اش واقع؟ لا خوك. مال خويا؟ ويلي من خويا، ما فراسك والو نتايا. خوك راكي معدي على اختي كيتكرفص عليها، اللي جمعاتها ولا حطت الصور حاطه 4000 هنا في الزيف، ودير لها فطب ديالها خوان عليها سيدرا ولا بلي بالقمره. شنو؟ كيفاش شنو؟ انت ما فراسكش؟ ما فراسي والو، شكون غيقولها ليا؟ انا قلتها لك دابا، دوي معاه، شتي طالع على الدم، راه معصوم قسم جيتو. دابا بقات ليها القمره مشى ليها، وديك السيدة تكرفس عليها. ما بقى يخلي لها فلوس، ما بقى يخلي لها حوايج، ما بقى يخلي لها ماعن، ولا كيتكرفس عليها اللي جدريه اللي عندها مديبانيه باش تصرف، يجي خوان لا ويزيد. ويمشي على كتافو، ويمشي بعد على السيدة. ما كاين لا السيدة لا والو، كرفس عليها محنة، قالت لي غنمشي بحالاتي. كل خذوا معاه ولا ندير معاه شي حل، الله يعطيك الصرم ندوي معاه. غنقول لها طريح انا غندوي معاه. هو هي لا دويتي. صافي دابا نهضر معاه، دابا نهضر معاه ونقي ليه وديناتو. لو بغى يجمع راسو هي هذيك، ما بغاش راه يبقى يعرفني انا لا خو لا حبيبو. وهذا الشيء ما كانش فيه، هذا الشيء ماشي ديالنا وماشي من عائلتنا ولا عائلتكم، شي ولا الضحك فينا وفيكم. فين عمر شي واحد خرج عندنا حنا قمار بحال. ايوا دوا معاه، لا ما يصدقوا دايرين الشوا، غتولي مشات العائلة على قدها. صافي دابا ندوي معاه نشوفو. نصدع الراس. انا غنمشي نقضي واحد الغرض ونمشي صافي. فين غادي ثاني؟ غادي نمشي نقضي واحد الغرض، وراني عاودت لك ول البارح، حتى واش تبقى ديما نعاود لك؟ وسيري انت فكريني واش انا ان شاء الله عاود لك، انت غتنسى واش غادي لاباس. شنو قالت لي دابا؟ بلاتي كنا على الدقان هذا. الشريفة كاين راجل حمد؟ ما كاينش. الله واش انا فيما غنبقى نجي نقلب على الحمد هذا نلقاه ما كاينش، وهادشي ما كانش كندير ليه مع شي حد. اخويا راك جايبها الجمعية في داري وكتغوت من الفوق. واختي راجلك دير ليا رزقي باغي فلوسي. بيناتكم سير عنده الزنقة وهضر معاه، انا مالي انا غوليه. ما باغيش ندير لك الشوك ديال الجيران. الشريف راني غوليه، والله حتى جالسة معاك ودني نغوت، والله حتى نغوت. شي وليه دير ليه مع شي حل ولا حاجة نشوف. راه ما كاينش، ما كاينش، عاود الله. واش انا ما طيحتش باش نمشي نلعب مع الدراري حتى هو. انا ما غنعمر عارف ملي كتهجم على مرا وزوجه وخصوصا وليا انايا. ولا غنمشي عندهم. غنقول لهم راجلك مدي لي راسك. وانا مالي شغل. وعطيني شيك خاوي. وش هذا سوقي منك ليه؟ خرج عليا برا. دابا غنجمع لك الجيران، خرج عليا برا. سيري dépanner لي بشي حاجه. ما عنديش اخويا، ما عنديش. خلي لي وانا رد لي رزقي، راجلي رد لي رزقي، خرج عليا برا. دابا انت ما دايرة معايا والو ياك؟ غندير معاك والو، سير عنده راه في القهوه، سير عنده. ديتو بالزنقه ولا ضربتو ولا واخا قتلو كاع قتلو. ياك؟ خرج عليا برا. انا عايز هضر. انا غمره. ولا تعدي على خرج عليا راسي. برا. ولا تعدي على راسي. كعباد الله اش روح تهزم عليا، سير الله يبكيها لك. تا راجلي نيت يجيب لي انا غير الكفرات هنايا في الدار هادي. خرج الشماتي، خرج خرج يا الكليب، خرج. ها مشى. دابا انت راجل، ها انت راجل يا عفت الرجال كالكليب مخبي. اسمح لي، انا بغيت نقول لك انا كنتسلف بزاف ديال الفلوس. يعني هو الا كتسلف. حليمة، ما بغيتش نقول لك من شحال هادي راني رهنت الدار ولا رهنت الدار. ويلي انا خرجتي الدار، ويلي. دابا حنا دابا المشكل هذا هو مول الدار، راه في هاد اليومين هادي غادي يجي ياخذ. هاد المجلخ هذا كريتي لي رانتي لي الدار. هاد بقيت كنتسلف من عنده بزاف، كنتسلف من عنده وعطيتو للدار. ياك؟ وانا خليت لك الدار، غنجمع حوايجي وغنمشي. اسمع اسمع. وخليت لك الدار ما عندي ما سمع. أنا عاودت كلشي، انا عاودت كلشي عادي، ما تخليني يعني كان عندي دابا واش عندي باقي خوتي تما يسوى يا خبار بلي خسرت كلشي فلوسي وملالي في القمر يا كتصاوب يا. شكون؟ شكون؟ مالك يا اختي؟ مالك؟ حنا ما عرفناش كيفاش عايشه مع داك السبع، داك الصندوق خوف الوالدين. نوض عشري البيت، نوضي نوضي اختي نوضي نوضي، دخلي البيت وارتاحي، نوضي نوضي حاجة من الناس سمعونا جاي حدا الباب الشومه. السلام عليكم. الله. مالك؟ مالا مالا ليها مسكينه غضبانه. عييت انا والله الا عييت مع داك خوك، راه بزاف، راه ما يمكنش. وزاد دابا كملها صافي، ختم هاد المرة هادي، انا ما بقاش غنرجع عنده صافي. شنو دار لك؟ صافي. قولي لي شنو وقع. كان كيقمر ياك بالفلوس، كنقولوا ماشي مشكل. ولا دابا لالا مقمر على واحد خاينه على الدار، راهنها ليه. الدار؟ هاي. حمار هذا حمار. وزاد مكملة جاي لي داك خاينه مهزم عليا حتى الدار وكيغوت وكيدفع فيا. هادشي اللي غير تدوي معاه ما دويتيش معاه. شتي؟ هذا راه مابقاش في حس ديال الرجولة. خويا دوا مع خوك، هاد الحالة اللي غادي فيها ما خداماش وتا الدار وفينا يبرك في الزنقة يجري عليها يشردها. شي نهار غيقمر بيا انا هادشي. انا اختي الله يحفظك. انا اللي قمر بهذيك، انا غنخرج صافي. ليه فاس ندوز عليه. لا راه بزاف. ندوز عليك بعد منه، هضر معاه يدير عقله، هادشي اللي خدام فيه ما يبغي لا ربي لا عبده. انت غيدير عقلو هاد السيد. ما عرفتش. دابا هادي رجله هادي، واش هادي رجله هادي اللي واحد يقمر بدار، واحد شوية يقمر بمرتو؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ياك بعد انا ما كنظلموش، انا عيت من الصبر، ولكن انت هادي صافي مابقيتش غنصبر، ما عندي فين غنرجع. اختي كنتي قابله عليا يا هاديك، ما قابلاش راه غنمشي غنقلب على شي خدمة وغنكري غنمع الدريات انايا. فمك اختي، دار اختك راه دارك هادي، لما زدتك لاض نهزك فوق راسي. وي. غيدير فيا السكر. صافي سكتي سكتي. غيفقصني. بردي بردي وارتاحي، انا نجيب لك شي عصير تبردي به. صافي ارتاحي اختي، دار اختك راه دارك هادي صافي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الحمد لله جاب الله من ناكل. خويا الله يرحم الوالدين، اسمح لي وين شي صدقه الله يرحم الوالدين. صداقه؟ الله يرحم الوالدين. الصدق سير سهران ولد. قلنا لك صدقه. سير سهران خصك. شو هاد الصقع فين ناعس؟ شو تشوف فين لاحتو الايام، فين ولا يدور، فين ولا ينعس. احمد احمد. شكون؟ صهيب. صهيب، عجبتك هاد الحالة السي احمد؟ جيتي عندي علاش؟ جيت عندك؟ اللي تشفى فيا. باقي وجهك حمر كدوي. تشفافك. راه كيقول لك اللي تشفى يتبلى. عندك الصح. راه ما يكون راه كتبقى خويا. الله يحفظك الصهيب. انت شوف اخويا، شوف فين وصلت انايا. وليت كناكل الخبز كارم والليمون لا لاحو كناكل. انت القمر خرج عليا بزاف، انا حالتي دابا. واش انا ضربتك ليدك؟ واش انا اللي قلت لك سير هاد الحالة كتشكي عليا؟ هادشي قولوا لراسك، قولوا لراسك اللي ما بغى كيتصنتش داك الراس عندك قاصح قصح من المسن والحجر وكيرطبوا الماء. انا راه الشيطان غرني وتبعت زعما هذه كتربح، هذه ما كتربحش، هذه كتربح، هذه لا. تخرج على راسي وداري اللي سمحت فيها ورهنتها، ومرتي ما عرفت فين مشات دابا، عرفتي فين تلات الايام. الشيطان غرك، انت راه انت اللي غريتي الشيطان ودرتي يدك في يدو وتميتي غادي. هذيك السيدة مسكينه شنو دارت لك؟ شنو ذنبها اللي بعتي الدار رهنتيها وخليتيها مليوحه؟ وما كانش دابا جات عندي وجات عند اختها. جات كاين عندكم الحمد لله بعدا. اش الحمد لا لله. غنبقى مطمن عليها دابا، واخا انا في الشارع غنبقى مطمن عليها بعدا فين كاينه عند ختها. اجمع راسك، واجمع راسك، اجمع راسك، عجبك هاد الحالة هادي؟ واش كاين شي واحد كيرضى بالدل؟ واش كاين شي واحد كيرضى يمشي يطلب ولا يمشي يدبر على راسو؟ انا راه نهار نجيب فيه نهار ما نجيبش، كنبقى ليلتي كنباتها بالجوع. واش شميتي ريحتك؟ صافي اخويا صافي، انا تخاف راني ندمان بزاف، عارف باللي كان القمر راه كيشتت العائلات. نوض يلاه معايا، نوض. فين غنمشي معاك؟ نوض يلاه معايا، راه جبت لك حوايج، ونوض يلاه تمشي للحمام وسير باش نديك، راه عندي لك مازال هضره اخرى. نوض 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 وتصالح مع مرتك وطلب منها السماحة. تاجي تاج واقع هز لينا في الزمن هذا، سير اصاحبي. انا في واحد القميجه. اش فيك اش فيا اش فيك؟ شكون؟ عليكم السلام ورحمة الله. عرفتي لاباس؟ لا الحمد لله. اليوم عبد المجيد. الصباح نعم. انا حشمان حالي بصراحة، انا حشمان منكم وجهتكم دابا. ها حالي في البيت، اش عندك؟ شوف. لاباس. السلام حرام عليك نتايا. ايوا شتي صافي صافي صافي. ما كذبتك انا ندمان بزاف على هادشي اللي درت، وراني مستعد نصلح اي خطا درتو. ياك انت كتندم، اللي بحالك انت كاع ما كيندموا كاع. حيت واحد الحالة يوم والله العظيم تشوف في العدو في وجه شي غيبقى. انا هاد السيد راه مبقيتش كنتيق به كاع نهائيا، صافي. حيت وعدني شحال من وعد وما وفاش به. حالي ما صافي. حليمة وعدني انا والمراد، والمريض دار شي حاجة، الدار. المريض دار شي حاجة انا غنتكلف. الدار راه رجعات ليا وخويا عاوني فيها. الدار رجعات، ولكن رجعات بسميتك حاليا. سميتي؟ اه. علاش دارت سميتي؟ انا اللي درتها بسميتك ماشي هو. ما عنديش مشكل تكون في سميتك ولا شي حاجة. اللي انا عارف باللي القمر كيخرج على عائلات، كيشتت الحباب، كيخليهمش مجموعين. احمد جوج كلمات غنقولهم. الدار دابا رجعها راجلي في سميتها، خوك يا حسرة، ولكن ماشي غدا لغدا تهزها وتقول لها والو سيني لي على الدار. لا. اخر مرة. اللي تبعتي للطريق القمر. شي فهم. غدا ولا بعدو ما غترهنش دارك، غتولي راهن مرتك الله يستر. صافي. وداكشي اللي بقى ليا على خير يامي راني انا. لا صافي، انا كنواعدك واحد حول هاد المرة باللي غادي نخدم وغادي نولي نصلي وندخل سوق راسي، كندخل في الوقت نخرج في الوقت، ما عمرني غادي نبقى نتبع طريق الحرام. ترجل. سمعتو؟ ترجل ولا هاد المرة غنحيدك من الحال المدني، تعرفني ما ما حتى واحد ما يبقى يهضر معاك، هي براسها غتصيفط لدارهم، اصلا تبيع ديك الدار وتهنى منه وتزيد بحالاتها. المهم خليكم جوج باش تفاهموا، الله يعاونكم. صافي بحال سمعتي. سامحاك مسامحة، ولكن غتواعدني عمرك ما تضر بالقمر. صافي انا كنعطيك عهد الله ما عمرني نبقى ندور به. ايوا مسامح كان. صافي.